السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا رب تكونوا بخير دايما. الألوان الأربعة اللي بنرسم بهم المنظر ده كله، الأزرق أهو والأبيض والأحمر والأصفر. شايفين الخط الصغير ده خط له صفة، خط بعدي يمين رايح لليمين وإن كان صغير. أما الخط التاني ده خط بعدي شمال. كل الخطوط البعدية الشمال هتلتقي في خط الأفق في نقطة. اللي تحت دي كلها خطوط بعدية شمال اللي راح اليم الشمال ليم الأفق. ده الصغير ده يمين، خط بعد يمين هيلتقي بخط الأفق من الناحية اليمين، ومن فوق بيكون مايل لتحت ليم الأفق، ومن تحت بيكون مايل لفوق ليم الأفق برضه. ده خط بعدي. شايف الخط اللي أنا عملته ده متجه في نفس اتجاه الخط البعد الصغير الأولاني، وكذلك كل الخطوط البعدية اليمين هتلتقي في نقطة وهمية في دماغنا في الناحية الشمال. كل الخطوط طبعا المبنى اللي أنا عملته ده فيه خطوط بعدية يمين وخطوط بعدية شمال وخطوط رأسية. لازم لو تأملت في الخطوط اللي أنا عملتها دي هتلاقيها كلها ملتقية مع بعضها، مفيش تباعد أبدا بينهم بالنسبة للخطوط البعدية اليمين وكذلك الخطوط البعدية الشمال. أما الخطوط الرأسية كلها بتوازي بعضها علشان أو لكي تنضبط معك الرسمة اللي انت بترسمها أو المجسم اللي احنا بنرسمه، سواء كان بيت أو باب. طبعا الباب اللي احنا عاملينه ده الخطوط البعدية بتاعته الشمال مختلفة، لأن ده يعني عنصر لوحده. عنصر البيت كل الخطوط مرتبطة ببعضها، عنصر الباب كل الخطوط مرتبطة ببعضها، وكذلك كل العناصر وخاصة العناصر اللي فيها أبعاد. لو اتأملت في الرسمة بتاعتنا هتلاقي عبارة عن خطوط راحة اليم اليمين وخطوط راحة اليم الشمال. هما النوعين بس، مش كتير، الأمر مش صعب يعني. خطوط بعدية يمين وخطوط بعدية شمال، مفيش تالت. أو خطوط أفقية، ما معناش هنا خطوط أفقية. الخطوط الأفقية دي بتكون في نطاق ضيق جدا، معناش خط أفقي غير خط البعد وفقط. بدأنا بعد ما حددنا مساحتنا بالخطوط وبالمفاهيم اللي احنا بنتكلم عليها دايما، بدأنا نملأ المساحات سريعا علشان ما ضيعش وقتكم. اللون غامق شوية بنعمل لون للمية، اللون الكحلي زي ما احنا شايفين أزرق وأحمر، وأضفت عليه شعرة أصفر خفيفة مع الأبيض، فتحنا شوية علشان ما يكونش اللون غامق جدا، وعملنا أداة مساحة المية. طبعا كل مساحة احنا ملناها هنرجع عليها تاني وندي الملامح. شفت اللون اللي هو من أسرة البنيات، أصفر وأحمر يديك برتقالي، وشعرة أزرق خفيفة هيبدأ يقلب اللون للبني. لو زودنا الأزرق أكتر يقلب للزيتي. فهي معانا الثلاث ألوان اللي معانا دول هم الأساسيين، ومعاهم الأبيض طبعا، يبقى 4 ألوان بنطلع منهم أي لون. هذا اللون البني غمجناه شوية. طبعا أنا بملى هنا مساحة هتكون هنا شجرة، مساحة خضرية، بدي الظل الأول اهوت بلون غامق بني في زيتي وطبعا لسه هنحط عليه باللون الأخضر الفاتح، وهندربه مع بعض. ده لون الحوائط الرصاصي اللي مائل للبني بالثلاث ألوان برضو، بس هنا قللنا الأزرق شوية.
البني الغامق ده قللنا الأبيض شوية. هي فقط بتزود في بعض الألوان الأربعة وبتقلل، بيديك الدرجات اللي معانا دي. طبعا الألوان احنا بنقسمهم لأسر. أسرة الأخضرات، لأن درجات كتيرة جدا من الأخضر. أسرة الرصاصيات، أسرة البنيات. والأسر الثلاثة دول هناخدوهم إن شاء الله بالتفصيل في درس مخصص نتعرف على هذه الأسر وكيفية استخراج هذه الدرجات، لأن طبعا استخراج الألوان مهم جدا ليك كرسام علشان تعرف تطلع وتخرج لنا الأجواء اللي انت عايزها، سواء أجواء صباحية، أجواء رطبة، أجواء حارة، شروق، غروب، ليل، نهار. دي كلها أجواء بتتحكم فيها من خلال الألوان ووضع الألوان. وده يعني بيتطلب منك إنك تدرس دائرة الألوان، وإحنا هنقسمها ل3 أسر زي ما قلنا: رصاصيات وبنيات وأخضرات. طبعا في ألوان تانية إضافية، برتقاليات تابعة للبنيات، تركوازيات والزيتيات تابعة للأخضرات، وهكذا. ولكن احنا بنستخرج الأسر الأساسية اللي هي بتتكون من الألوان المركبة اللي هي بيدخل فيها ال3 ألوان مع بعض. شفت اللون الرصاصي استخرجناه أمامكم، وأدى الباب بندي لونه، بنحشي المساحة اللي احنا حددناها وبنحط الضوء معانا وبندرجه أول بأول. حطينا الرصاصي فوق غامق ومن تحت فاتح، وهنبدأ ندمج الألوان من فوق لتحت ومن تحت لفوق، فيديك التدريج اللوني الرائع. لأن احنا شغالين بألوان أكريليك، ألوان مائية، لازم يكون الدمج أول بأول. هذا مساحة الباب عملناها، وبسرعة هنعمل ملامح الباب اللي هي الأضلاع بتاعته والأماكن البارزة والأماكن المنخفضة بنعملها بالخطوط برضو. هكذا جسور ظل بين عناصر الباب نفسه. الباب نفسه عبارة عن ألواح، كل لوح يعتبر عنصر واخد مساحة وبياخد ضوء وظل برضو. والضوء والظل ده قصة وحكاية، يعني مع إن إحنا عملنا درس وفيديو للضوء والظل، ولكن هنعمله تاني بشكل مبسط أكتر. تابعونا، وإن شاء الله بإذن الله نصل لمستوى رفيع ونتعلم من بعضنا البعض، ونعطيكم ما أعطانا الله من علم لن نبخل به بإذن الله. وهذه نيتنا، وهذا عزمنا، وهذه عقيدتنا: خيركم من تعلم العلم وعلمه. مش هنخبى أي علم إطلاقا بإذن الله، وهذه نية أسأل الله تبارك وتعالى أن تكون لوجه الله تعالى. بنعمل التباين من خلال جسور الظل، وناخد من جسر الظل ونوزع، وبحسب العنصر اللي احنا شغالين فيه. هذا الصخور اللي على الأرض دي أو البلاطات اللي على الأرض بلاطات عشوائية، يعني طبيعي، ما يعني كلها مشكلة بشكل طبيعي. الصخور باين رؤوسها. بنعمل مجرد ما عملنا جسر الظل والمجسم بتاعها اللي يمنا بانت، ولسه طبعا هنحط عليها ملامح تانية، هنفتح أكتر ونوزع من الظلال أكتر. وزي ما احنا متعودين بنتنقل بين عناصر الطبيعة ونضع ماذا نضع ظلال وأضواء، نضع جسور ظل وجسور أضواء، وبناخد من جسر الظل ونوزع، وناخد من جسر الضوء ونوزع، وكل ظل مناسب للعنصر بتاعه. نعمل ظل الشجر
مناسب لظلال الشجر بالأخضرات ودرجات الأخضرات. الكلام واحد واحنا بنكرره، وما تكرر تقرر، والتكرار بيعلم الشطار. وهو ده العلم بتاعنا. وإن شاء الله المتابع واحدة في واحدة لو هو عنده الموهبة وعنده الإرادة هيكون سبيل الوصول للاحترافية سهل بإذن الله. معلومات كلها ثابتة وواضحة، نواميس وقوانين لا تتبدل ولا تتغير. بالنسبة لعلمنا علم الرسم في قواعد كده الناس بتصل لها، بتكون ده المنتهى، قواعد لا تتبدل لا تتغير، هو ده يعني ده النهاية. زي مسألة الخطوط وأنواعها، والخط بياخد الصفة معينة، زي جسور الضوء وجسور الظل وأعلى ضوء أعلى ظل. ولكن كل واحد بقى بيحترف واحدة واحدة إنه يحط الظل المناسب، ما يكونش غامق جوي ولا فاتح جوي. وممكن يكون الظل المناسب في بعض العناصر يكون غامق جوي، والظل المناسب في بعض العناصر الأخرى يكون يدوبك ظل خفيف، لون أغمق خفيف رصاصي خفيف، هو ده الظل المناسب. وممكن يكون ده أعلى ظل، زي ما بنعمل في السحاب مثلا أو في درجات المياه الشفافة. فليس بالضرورة أن أعلى ظل أنه يكون أسمر، لا طبعا. أعلى ظل ممكن يكون لون مش غامق جوي ولكن مناسب للعنصر اللي احنا شغالين فيه. وعامة احنا مع بعض بنكرر وبنختار مشاهد من الطبيعة وبنطبق عليها القواعد والنظريات اللي احنا بنوصل لها، وإن شاء الله نصل لمستوى رفيع مرضي بإذن الله. شفت التدرج الظلي اللي أنا عامله ده فاتح في الأطراف، وكلما دخلت للعمق كلما زاد الظل. طبعا الظل هنا بالأخضرات ودرجات الأخضرات. تعالوا نعمل ملامح المية. المية بنعمل ضربات دي تعتبر جسور الظل للأمواج الخفيفة الكثيرة في المية. بنأسس أهوت كما ترون بجسور ظل، وبعد كده جسور ضوء، وبعد كده ندمج ده في ده، الفاتح الضوء مع الظل، الفاتح مع الغامق، بيحدث التباين وتحدث المجسمات اللي احنا شايفينها بهذا الشكل السريع. تابع معايا الشجرة اللي على الشمال دي. بنبدأ بالأطراف أهو كما ترون فاتح، وأنا نازل اللون بيتدرج وبيكون أغمق شيئا فشيئا. بحط ألوان مبدئية وأرجع أفتح تاني وأرجع أفتح تالت لحد ما أحس إن أنا مرضي عن الشكل اللي أنا عامله. ولكن التفتيح بيكون في اتجاهات للضوء. الاتجاه الضوء أعلى ضوء زي ما شفنا في القمم اهوت في الأماكن القريبة من الضوء، واخدة أضواء زيادة. وكل ما بنزل لتحت بقترب من الظل بتاخد ظلال زيادة، وظلال وأضواء من نفس اللون اللي هو الأخضرات، لأن برسم شجر هكذا. فبيحدث التدريج اللوني الرائع اللي احنا شايفينه مع بعض ده. بفتح أكتر في الشجرة التانية اللي على اليمين، وبزود الملامح وبكرر الكلام تاني. ملامح يعني ضوء وظل. بنحط الضوء في الأماكن القريبة من مصدر الضوء، الشمس، سواء مصدر الضوء ده كان شمس أو مصباح مضيء أو شباك مفتوح. فالأضواء بتكون كلما اقتربنا من مصدر الضوء بيكون العنصر بياخد أضواء أعلى.
بنرسم في الجبل البعيد، والعناصر البعيدة دي بتكون ألوانها باهتة ضعيفة لأنها بعيدة، ما فيهاش القوة حتى تعطيك المصداقية، مصداقية البعد. وأيضا بناخد فاتح وغامق زي ما احنا شايفين، ظلال من تحت وفاتح من فوق، والظلال بتطلع على الأضواء ليم فوق، والأضواء بتنزل على الظلال ليم تحت بتدريج، وكل عنصر بضرباته. ده جبل، فضربات كلها قاسية وكأنها يعني حروف وتجاعيد الجبل. إنما أوراق الشجر كنا بنعملها ضربات متفرقة كده، أوراق متفرقة. المية بتاخد انسيابية، ما فيهاش القسوة دي، يعني المية واهتزازات المية بالانسيابية بتاعتها. أما في المجسمات بتاخد الأشكال الهندسية. بسيط جدا علم الرسم، وخصوصا لما تكون هناك قواعد محددة بنمشي عليها، وبالممارسة بتحدث الاحترافية وتحدث اللي هي الصنعة. وضع الألوان ده صنعة، أما وضع الخطوط المبدئية ده الفن، إنك تحط خطوطك صح، تحدد مساحاتك وأبعادك صح، ده الفن والموهبة ودي العبقرية. أما حشو الألوان هي عبقرية برضو، ولكن صنعة مع الممارسة بتصل لمستوى جميل بإذن الله تبارك وتعالى. وهذا الكرسي بتاعنا بنخطط خطوطه أهو بالفرشة على طول، بنحط أضواء وظلال، مجرد أضواء وظلال. أنا حطيت الظل الأول، ظل الكرسي، وإن شاء الله واحدة واحدة هنحط الأضواء كما سترون بإذن الله. صل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. لا علم لنا يا ربنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. نبوء لك بنعمك ونبوء لك بذنوبنا، فاغفر لنا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، سبحانك لا شريك لك. ملامح الكرسي وخطوط الكرسي باللون الغامق، وبعد ما تنتهي اختار الأماكن القريبة من الضوء اللي هي في وش الضوء، وزود الإضاءة شوية بضربات سريعة زي ما نشوف مع بعض، ولكن إضاءة مناسبة للون الكرسي نفسه. الإضاءات البيج هكذا، والحروف اللي هي قريبة من الضوء. وبعد ما هنعمل الأضواء دي هنعمل ظل الكرسي على الأرض، هتشوفوا برضو بنفس لون مناسب للأرض نفسها، مش للكرسي، يعني لون مناسب للأرض. وندي الظلال، ادي ظل الكرسي. الظلال بتديك واقعية مدهشة عندما توضع في أماكنها. شفت اللسعات الضوئية في الحروف العالية، خلاص بيظهر معاك العنصر. في الجزئية دي هتكون بعض النباتات اللي طالعة على الجدار اللي احنا عاملينه ده، وفيها بعض الورود، وهنشوف واحنا بنحط ظل النباتات دي على الحائط بشكل جميل. وطبعا لما نيجي نحط الظل على الحائط هيكون الظل من نفس جنس لون الحائط. طبعا النباتات متفرعة، منها اللي طالع ومنها اللي نازل اهوت ولافف على العمود بتاعنا باللون الأخضر، ونبدأ نفتح بلون أخضر أفتح شوية، ونضرب ضربات الأوراق القريبة من الضوء، والضوء طبعا على شمالنا من فوق. أدى أضواء الأوراق من يم الشمال، وبعد كده نحط بعض الورود بشكل سريع هنشوفها مع بعض باللون الأحمر والأبيض.
والآخر هنحط الظلال زي ما قلنا. هذا الورد اهوت سريعا باللون الأحمر والأبيض، درجة غامقة شوية وبعد كده درجة أفتح شوية، وردي أفتح شوية، ندي أطراف الضربات دي بالأفتح شوية فتبدو كأنها ورود. ممكن تحط ورود حمراء، ورود زرقاء، ورود بنفسجي، صفراء، برتقالية، كما يحلو لك. ضع ألوانك. ثم بعد ذلك أدى لون الظل، لون الظل اللي هنعمله للأغصان اللي طالعة على الحائط. تابع وشوف بنحط الظل ازاي. وبالضربات دي نكون وصلنا لنهاية رحلتنا. يا رب نكون استفدنا واستمتعنا مع بعض. وفي الختام بفكركم بالإعجاب بهذا الفيديو كي ينتشر الخير على أيديكم، واللي مش متابع يتابعنا علشان المعلومات ناخدها مع بعض واحدة واحدة وبكل الحب والعرفان. يعني أتوجه بالشكر الخالص والدعوات الطيبة لكل المتابعين والداعمين. جزاكم الله خير الجزاء وأسعدكم الله في الدنيا والآخرة. وفي الختام على أمل لقاء بكم منظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.